سلام عليكم سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام. فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانا. فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانا. العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. بابنا ان شاء الله يهنا بالكم في ذي الليلة معانا. فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. ما أحلى رؤياكم نورتوا يا حبابنا، ان شاء الله يهنا بالكم في ذي الليلة معانا. العم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. أحبائي، احنا رانا قرب على أبواب الدخول المدرسي، واش رايكم نغنوا هذيك الأغنية تاع صباح الخير مدرستي؟ جئنا ندق عليك الباب، اشتقنا لك يا غاليتي، ورجعنا من بعد غياب. برافو، صباح الخير مدرستي، جئنا ندق عليك الباب، اشتقنا لك يا غاليتي، ورجعنا من بعد غياب. تغنوا كاع معايا، يلا كامل. لا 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 لا. صباح الخير يا مدرستي، جئنا ندق عليك الباب، اشتقنا لك يا غاليتي، ورجعنا من بعد غياب. صباح الخير مدرستي، جئنا ندق عليك الباب، اشتقنا لك يا غاليتي، ورجعنا من بعد غياب. لا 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 لا. انتهت العطلة الصيفية، أيام الراحة كدوى النوم، عشنا أوقات هانية، عدنا لك لطلب العلم. انتهت العطلة الصيفية، أيام الراحة كدوى النوم، عشنا أوقات هانية، عدنا لك لطلب العلم. صباح الخير مدرستي، جئنا ندق عليك الباب، اشتقنا لك يا غاليتي، ورجعنا من بعد غياب. لا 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 لا. اشتقت لك من الأعماق، ما فرقت مخيلتي، اشتقت لك اسمي ورفاقي، وكذا لقاء معلمة.
نعمتي. اشتقت لك من الأعماق ما فرقت مخيلتي، اشتقت لقسمي ورفاقي وكذا لقاء معلمتي. صباح الخير مدرستي، جئنا ندق عليك الباب، اشتقنا لك يا غاليتي ورجعنا من بعد غياب. لا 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 لا. فلا زال هناك مزيد لكسب العلم يا أولاد، فلنبدأ العمل جديد بالجد والاجتهاد. فلا زال هناك مزيد لكسب العلم يا أولاد، فلنبدأ العمل جديد بالجد والاجتهاد. صباح الخير مدرستي، جئنا ندق عليك الباب، اشتقنا لك يا غاليتي ورجعنا من بعد الغياب. برافو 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 أحبائي، برافو برافو برافو. والله شرف شرف كبير كبير أن يكون معكم في هذا الحفل الرائع الرائع الرائع. أحبائي شكون اللي يقدر يقول لي كاين حاجة؟ العلم جاء، العلم والجهل، العلم نور والجهل ظلام. إذن كاين حاجة واحد اللي ما يقرأ ما يكتب، واش يقولوا عليه؟ واش يقولوا عليه؟ أمي الله يحفظنا من الأمية يا أحبائي، الأمية الجهل ظلام. شكون اللي يقدر يقول على بالكم الأمية هذه هي آفة واسمها آفة اجتماعية، لدرجة أن الأمم المتحدة دارت يوم عالمي لمحو الأمية. في كل سنة العالم كله يتوقف باش يحارب هذه الآفة اللي هي الأمية. شكون اللي يقدر يقول لي وقتاش اليوم العالمي لمحو الأمية؟ وعرة خلاص وعرة سهلة ولا وعرة سهلة؟ صح، عطي لها الميكرو الشاطرة هذه. فوالا، واسمك بنتي؟ نور الهدى. الله يبارك بنتي. شحال في عمرك نور الهدى؟ 13 سنة. شحال جبتي معدل؟ 15. شاطرة بنتي شاطرة، تحبي تقراي؟ الله يبارك. إذن بنتي ربي نشحك إن شاء الله. وقتاش اليوم العالمي لمحو الأمية؟ 8 سبتمبر. 8 سبتمبر. تعالي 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 تعالي، برافو، تصفيق عليها تصفيق عليها. أحبائي في كل سنة في 8 سبتمبر يتوقف في العالم لمكافحة الأمية. لذا عمو يزيد دائما يناشد الأولياء باش يردوا بالهم على ولادهم، لازم ولادنا يقراو. وكان واحد الآفة واحد الوقت كانت شوية في الجزائر، درك الحمد لله بدأت تروح. كان بزاف الناس اللي يقول لك أنا ما عندي ما ندير بالقراية. يا أحبائي الأعزاء، القراية دائما عندنا ما نديروا بها. على الأقل ترفي الجورنال تقراه، على الأقل تعرفوا شو صاير في العالم، تشوف تلفزيون يكتبوا حاجات تعرف تقراها، على الأقل تجيك برية للدار تقدر تقراها. أحبائي الأمية آفة من أكبر الآفات، لازم نحث أولادنا على طلب العلم. اطلبوا العلم ولو كان في الصين، اطلبوا العلم من المهدي إلى اللحدي. أحبائي روحي بنتي، عودي ذكرهم باسمك. نور الهدى. وش هي المادة اللي تبغي تقرأيها وتجيبي فيها نتائج مليحة بنتي؟ إسلامية. التربية الإسلامية. واش تاني؟ اللغة العربية. تحبي اللغة العربية؟
برافو برافو برافو. أعطيني الهدية تاعها، أعطوني الهدية تاعها. برافو. إذا نور الهدى بنتي رامي راعي برنامج مع عمو يزيد وراعي هذا الحفل يعطيك هذه الهدية المتواضعة، إن شاء الله تستفادي بها. شكرا. العفو العفو بنتي، بالتوفيق إن شاء الله بنتي. عمو يزيد دلكم أغنية نقول فيها ألف باء آل العلم لا للأمية السوداء، تغنوها كاع معايا هذه الأغنية. عمو يزيد يحبها بزاف لأن ولادنا لازم يقراو، العلم مهم جدا، الأمية. يلا معايا كامل. لا ألف باء ألف باء آل العلم لا للجهل لا للأمية السوداء، ألف باء آل النور نور العقل لما يستعو في الظلماء، ألف باء آل العلم لا للجهل لا للأمية السوداء، ألف باء آل النور نور العقل لما يستعو في الظلماء. صارت في العلياء لما العلم ينورها، أمم صارت في الظلماء لما الجهل يدمرها، أمم صارت في العلياء لما العلم ينورها، أمم صارت في الظلماء لما الجهل يدمرها. أعرف ألفا أعرف يعني أبي يعني أبي، أعرف ألفا أعرف يعني أبي وأمي، ألف باء آل العلم لا للجهل لا للأمية السوداء، ألف باء آل النور نور العقل لما يصلح في الظلماء. بالعلم تعلو الهمة يرفع قدري بين الناس، بالجهل أفقد علما يفر مني كل الناس، بالعلم تعلو الهمة يرفع قدري بين الناس، بالجهل أفقد علما يفر مني كل الناس، بالعلم أحيا حياة فيها النور فيها النور، بالجهل يعني جحيم إلا ظلام ظلام. ألف باء آل العلم لا للجهل لا للأمية السوداء، ألف باء آل النور نور العقل لما يسرع في الظلماء. لما نجحت في دربي تمت فرحتهم أهلي، علي أرد لهم خيرا يوم أبدأ في عملي، لما نجحت في دربي تمت فرحتهم أهلي، علي أرد لهم خيرا يوم أبدأ في عملي. هذا العلم يحيي الأمة بعد ممات بعد ممات، هذا الجهل فيه ظلمة يعني ممات ممات. ألف باء آل العلم لا للجهل لا للأمية السوداء، ألف باء آل النور نور العقل لما يسرع في الظلماء. بالعلم يرضى ربي يرفع قدري منزلتي، يسمو خلقي وأدبي يعلو ديني معرفتي، بالعلم يرضى ربي يرفع قدري منزلتي، يسمو خلقي وأدبي يعلو ديني معرفتي. هذا العلم يحيي الأمة بعد ممات بعد ممات، هذا الجهل فيه ظلمة يعني ممات ممات. ألف باء آل العلم لا للجهل لا للأمية السوداء، ألف باء آل النور نور العقل لما يسرع في الظلماء، ألف باء آل العلم لا للجهل لا للأمية السوداء، ألف باء آل النور نور العقل لما يسرع في الظلماء. برافو برافو برافو. شكرا شكرا.
العلم نور والجهل ظلام. أحبائي، العلم نور والجهل ظلام. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتاب بعد حين. تغنوها معايا. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتابة بعد حين. يلا معايا كامل كراستي. يلا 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 كامل قاعد غنوا. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتابة بعد حين. غلفتك لونا يليق أحمر وجعلت اسمي فوقه يظهر. محفظتي هي بيتك كراستي شوقي إليك دائما بيحضر. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتابة بعد حين. كراستي كراستي عامي بدا أشتاق لي أن أكتب درس الغدا. فمعلمي هو يشرح درسا إذا به يأمر أن نكتب كل مفردا. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتابة بعد حين. فيك كتبت أدرسي معلوماتي عن كل علم أقتدي به في حياتي. من أول صفحاتك للتاليات تبقين أنسي مرجعي في مآتي. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتابة بعد حين. كراستي حتى وعامي قد مضى تبقين في خزنتي طول المدى. علي إذا طال الزمان أفتح صفحاتك لأذكر يوما غدا. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتابة بعد حين. برافو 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 شكرا. كراستي حتى وإن عامي مضى تبقين في خزنتي طول المدى. علي إذا طال الزمان أفتح. ومن بعد نسيتها أحبائي. كان واحد الظاهرة مشي قاع الأطفال على كل حال حاشا، ولكن كان واحد ظاهرة في نهاية السنة الأطفال يرميوا الكراريس وأن وكأنهم
كان عليهم ثقل، هذاك الثقل تهنوا منه. يا أحبائي يا أحبائي، الكراريس يحتفظ بها. والله عمو يزيد عنده الكراريس تاع السنة الأولى ابتدائي، ما زالها عندي في البيت، كل الكراريس، كاع لي بيلتان، كل كشوف النقاط، كلها عندي في البيت. علاش؟ لأنه الإنسان يصيب حاجة يوريها لأولاده. الإنسان على بالكم بلي الإنسان في هاد الدنيا هادي كاع كاين شيئين فقط يقدر يفتخر بهم، شيئين فقط، شيئين فقط، زوج حوايج كي تفتخر بهم الناس ما تقولكش زواخ هذا. عباكم واش هما؟ الأخلاق والعلم فقط. تقول له عنده سيارة مليحة، تقول له عندي لبسة مليحة، يقولك هذا زواخ. ولكن لما تكون عندك أخلاق حميدة ويكون عندك علم تقدر تزوخ بهم. هذوما الشيئين فقط اللي تقدر تزوخ بهم. إذن أحبائي، الأخلاق والعلم، الكراريس يحتفظ بها، لازم تخلي الكراريس عندك يا أخي. أحبائي، إذن كاين أغنيتان جميلة جميلة جميلة. واش رأيكم تحبوا الحيوانات؟ واش تحبوا، القطة ولا الأرنب؟ شكون يحب القطة يرفض يده؟ شكون يحب الأرنب؟ القطة؟ يلا نغلو قطتي. أي صفحة قطتي؟ قطتي، قطتي صفحة 23 اللي عندهم الكتب. قطتي، واش نقولوا فيها قطتي؟ تلهو تلعب تخفو تتعب، ما أحلاها قطتي. مياو مياو. برافو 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 برافو. مياو. يلا قطتي قطتي، الرفق بالحيوانات يا أحبائي مهم جدا. إذن قطتي، يلا تلهو تتعب تخفو تلعب، هكذا تلهو تلعب تخفو تتعب، ما أحلاها قطتي. يا أخي يلا كمل كمل كمل. تلهو تلعب تخفو تتعب، ما أحلاها قطتي. تركض تلعب تجري تتعب، وجدت جحرا قطتي، صادت فأرا قطتي، ما أسرعها قطتي، ما أبهاها قطتي. وجدت جحرا قطتي، صادت فأرا قطتي، ما أسرعها قطتي، ما أبهاها قطتي. تلهو تلعب تغفو تتعب، ما أحلاها قطتي. تركض تلعب تجري تتعب، ما أبهاها قطتي. ورأت خيطا قطتي، راحت تلعب قطتي، نسيت فأرا قطتي، ما أحلاها قطتي. ورأت خيطا قطتي، راحت تلعب قطتي، نسيت فأرا قطتي، ما أحلاها قطتي. تلهو تلعب تغفو تتعب، ما أحلاها قطتي. تركض تلعب تجري تتعب، ما أبهاها قطتي. هرب الفأر قطتي، دخل الجحر قطتي، فبكت ندمت قطتي، ما أحلاها قطتي. هرب الفأر قطتي، دخل الجحر قطتي، فبكت ندمت قطتي، ما أحلاها قطتي. تلهو تلعب تغفو تتعب، ما أحلاها قطتي. تركض تلعب تجري تتعب، ما أبهاها قطتي. برافو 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 أحبائي، برافو. Thank you.
أحبائي، شحال كاين من ولاية منتدبة في ولاية أدرار؟ شحال كاين من ولاية منتدبة في ولاية أدرار؟ شكون اللي يعرف؟ وتقولوهم لي شكون هما؟ يلا وسيم، شوف الشطرة هذيك. واسمك بنتي؟ إكرام. إكرام، شحال في عمرك إكرام؟ 8 سنوات. شحال جبتي المعادل بنتي؟ 7. 7، الله يبارك بنتي. وشاطرة؟ شاطرة؟ الله يبارك. إذا بنتي، شحال كان من ولاية منتدبة في ولاية أدرار؟ 2. 2، برافو. ما هي؟ تيميمون. تيميمون؟ برج باجي مختار. برج باجي مختار، برافو. تعالي تعالي بنتي، تعالي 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 تعالي. إذا أحبائي، هناك ولايتين منتدبتين في ولاية أدرار اللي راح تقولهم لنا الشاطرة هذه. يلا بنتي تعالي تعالي. واش رايكم أحبائي؟ كاين واحد الأغنية عمري ما غنيتها، راح نغنيها اليوم. هذه الأغنية من بين قصص جحا، تعرفوا جحا؟ يلا تعالي بنتي. واسمك بنتي؟ إكرام. إكرام، عاودي قولي لنا ما هي الولاية المنتدبة؟ تيميمون برج باتي مختار. برافو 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 بنتي، برافو. اعطيه الهديه تاعها، اعطيه الهديه تاعها. شكرا شكرا شكرا. اذا بنتي، شركه تشيبس مهبول راعي هذا البرنامج وراعي حفل مع عمو يزيد، يعطيك هذه الهديه ان شاء الله تستفادي بها. شكرا. العفو بنتي، العفو. اذا بنتي، ربي يوفقك ان شاء الله. شكرا شكرا، تفضلي. يلا، اذا هذه الاغنيه هي قصه طريفه. ترك جحا عند الجار بطه بيضاء، ساعود لاخذها جاري في المساء. عاد جحا دق الابواب، طب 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 طب، اعطيني اياها واتركني اذهب. ومن بعد واش قالوا الجار؟ يا جحا يا جاري أبدا لا تغضب، ضاعت مني والفأر السبب، ضاعت مني والفأر السبب. قالوا البطك لها الفار، قالوا يا للعجب. ومن بعد عاد جحا إلى الدار فكر في حيلة، سرق الولد من جاره في تلك الليلة. ومن بعد كملت لها الحدوتة؟ لا لا، عاد جحا إلى الدار فكر في حيلة، سرق الولد من جاره في تلك الليلة. ومن بعد جاء الجار يسأله وهو في حيرة. قال جحا عصفور ما قد حمل الطفل. فكر ثم قال الجار يا للحكاية، عصفور يحمل طفل في القرية. رد جحا والفأر الأمس أكل البطة. إذن أحبائي، جحا خلى بطة عن جاره، ومن بعد كي رجع يديها قالوا لها الفار. ومن بعد جحا دا وليدو للدار سرقه له، كي خون هذاك الطفل من بعد جا الجار قالوا راتلي، قالوا داه واحد الزوج. زوج؟ قالوا كيف الزوج يدي الطفل؟ قالوا الفار ياكل البطة. هذه هي. إذن تغنوا كامل معايا. ترك جحا عند الجار بطة بيضاء. يلا معايا جحا. ترك جحا عند الجار بطة بيضاء، سأعود لأخذها جاري في المساء. ترك جحا عند الجار بطة بيضاء، سأعود لأخذها جاري في المساء. عاد جحا دق الأبواب، طب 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 طب، أعطيني إياها واتركني أذهب. يا جحا يا جاري أبدا لا تغضب، ضاعت مني ضاعت مني والفأر السبب. عاد جحا إلى الدار فكر في حيلة، سرق الولد من جاره في تلك الليلة. جاء الجار يسأله وهو في حيلة، قال جحا عصفور ما قد حمل مثلا. فكر ثم قال الجار يا للحكاية،
عصفور يحمل طفلا في القرية. رد جحا والفأر الأمس قد أكل البطة. لا تعجب من حال الطفل كل في ورطة. شكرا شكرا. روحي بنتي، كسموك بنتي؟ كسموك بنتي؟ زهيرة. زهيرة، شحال في عمرك زهيرة؟ 5 سنوات. الله يبارك، وشاطرة هكا. شحال تبغي عمو يزيد؟ شحال؟ بزاف بزاف بزاف. قد ماش؟ قد الباطيمة. الله يبارك، ابقي معايا بنتي اللي تبغيني قد الباطيمة. هيا اقعدي هنا. البراءة ثم البراءة. والله أطفالنا عندهم واحد التفكير مليح. البراءة جميلة البراءة، ولكن احنا في هذاك في هذيك. شكون هاد عيط لي هكا؟ وراها أروحي. يلا جيبوها. أروحي أروحي أروحي. هيا اجري اجري. هيا كراكي بنتي؟ لاباس. كي غاية؟ هيا اقعدي معي. إذن واش رايكم دركا؟ عندي لكم سؤال، عندي لكم سؤال أحبائي. كاين يوم عالمي مهم جدا بدينا نحتفل به منذ سنتين. أوه أروحي بنتي. واسمك؟ كوبخت شبيلة شمو ماشيغا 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 لوقتا من الدوش. تقعدي مع مو يزيد؟ أه؟ تقعدي هنا مع مو يزيد؟ هيا قعدي معايا، ديروا لها مكان معكم، تقعدي هنا معاهم. هيا برافو برافو. يوم عالمي مهم جدا رانا نحتفلوا فيه به منذ أقل من 3 سنوات. هذا اليوم العالمي يطيح ب 16 ماي. 16 16 ماي. يوم عالمي مهم دونوه في الأمم المتحدة، تعرفيه؟ إذن شفنا الشطرة هذه؟ هذا اليوم العالمي دون بمبادرة من جمعية جزائرية والعالم كامل يحتفل به. إذن واسمك بنتي؟ شيماء. شيماء، شحال في عمرك شيماء؟ 13 سنة. 13 سنة، الله يبارك. شحال جبتي معدل بنتي؟ 13. 13 سنة جبتي معدل 13، العام الجاي 14 14. إن شاء الله. 15 سنة 15، كي تلحقي 19 لازم 19. 20 نسمحوا لك. إذن الجواب هو اليوم العالمي لي. اليوم العالمي لي للعيش. زيدي. مع معاً في سلام. عاودي لي. اليوم العالمي نعيش معاً في سلام. لا لا عاودي، اليوم. اليوم العالمي نعيش معاً في سلام. لا لا، اليوم العالمي لي. اليوم العالمي للعيش في سلام. لا لا معا في سلام. برافو. اليوم العالمي للعيش معا في سلام. تعالي بنتي تعالي تعالي روحي. أحبائي هذا اليوم العالمي هو من مبادرة من جمعية جزائرية. هذه الجمعية متواجدة في مستغانم، عملوا مع الأمم المتحدة باش يدونوا هذا اليوم وصبح عالمي نفتخر به يا أحبائي. لذا عمو يزيد لكم أغنية السلام نقول فيها مثل الحمام واليمام معا نغني. سلام مثل الزهور والطيور نهدي للناس السرور. مثل الحمام واليمام معا نغني للسلام. مثل الزهور والطيور نهدي للناس السرور. برافو. مثل الحمام واليمام نهدي للناس السلام. مثل الطيور والزهور نهدي للناس السرور. أحبائي إذن تعالي بنتي تعالي أرواحي تعالي. إذن بنتي عودي ذكريهم. أسمك؟ شيماء. شيماء، شحال في عمرك بنتي؟ 13. وجبتي 13 معدل. العام الجاي 14 ومن بعد 15 ومن بعد 16 ومن بعد هكذا؟ نعم. إن شاء الله إن شاء الله. إذن بنتي عودي ذكرينا بهذا اليوم العالمي اللي يطيح ب 16 ماي للعيش معا في سلام. فوالا اليوم العالمي للعيش معا.
c'est la journée internationale du vivre ensemble, en paix. C'est très important. Ahibai, l'aïch ma'an fi salam. Idan, a-t-il l'hadiya, taha? Allah yakhlik, binti. Idan, binti, Rami, ra'i had l'hafl, wa ra'i barnamaj ma'an mou yazid, ya'tik had l'hadiya hadi, inshallah, tistfadi biha. Tfadli, binti. Idan, bitoufiq, binti, bitoufiq. Yallah. برافو برافو برافو. إذا تغنوا كاع معايا مثل الحمام واليمام معا نغني للسلام مثل الطيور والزهور نهدي للناس السرور. يلا معايا كامل. يلا تغنوا كاع كامل. مثل الحمام واليمام معا نغني للسلام مثل الزهور والطيور نهدي للناس السرور مثل الحمام واليمام معا نغني للسلام مثل الزهور نهدي للناس السرور لا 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 في حينا نلتقي نحن الصغار ونجوب ديار الصحبة نبتغي بكل فخر وثبوت في حينا نلتقي نحن الصغار ونجوب ديار الصحبة نبتغي بكل فخر وثبوت مثل الحمام واليمام معا نغني للسلام مثل الزهور والطيور نهدي للناس السرور لا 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 هذه يدي يا صحبتي لنجتمع في أمان بدون عنف أحبتي بدون صخب الأمان هذه يدي يا صحبتي لنجتمع في أمان بدون عنف أحبتي بدون صخب لا نفوت مثل الحمام واليمام معا نغني للسلام مثل الزهور والطيور نهدي للناس السرور لا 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 كلنا نبتغي عالم بلا حروب بلا مآسي لا دموع محبة بين الشعوب كلنا نبتغي عالم بلا حروب بلا مآسي لا دموع محبة بين الشعوب مثل الحمام واليمام معا نغني للسلام مثل الزهور والطيور نهدي للناس السرور لا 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 أحلامنا بريئة غايتنا صديقة لا نعرف عداوات لا نعرف معنى الغرور أحلامنا بريئة غايتنا صديقة لا نعرف عداوات لا نعرف معنى الغرور مثل الحمام واليمام معا نغني للسلام مثل الزهور والطيور نهدي للناس السرور برافو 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 شكرا. شكون اللي جا مع جداتو اليوم؟ شكون اللي جا مع جداتو اليوم؟ اذا تغنوا كاع معايا جدتي انت سر بسمتي رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي جدتي جدتي انت سر بسمتي رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي برافو جدتي أنت سر بسمتي رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي يلا تغنوا كاع معايا جدتي يلا جدتي جدتي أنت سر بسمتي رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي كامل جدتي جدتي أنت سر بسمتي رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي بالحب الصافي تكني لي وتزيدين في تدليلي بالحب الصافي تكني لي وتزيدين في تدليلي وكم في صلاتك تدعي لي بالخير والبركات وكم في صلاتك تدعي لي بالخير والبركات جدتي جدتي أنت سر بسمتي رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي برغم كل
كل مشاكستي ضوضاء لعب مشاغبتي برغم كل مشاكستي ضوضاء لعب مشاغبتي فتحسينين معاملتي بهدوء وحكمتي فتحسينين معاملتي بهدوء وحكمتي جدتي جدتي أنت سر بسمتي رؤيتي بهجتي يا سعدي وفرحتي أحبك حبا لا يفنى وفي حضنك أنا كم أهنى أحبك حبا لا يفنى وفي حضنك أنا كم أهنى ودي من عمري تحيلا قولك يا جدتي ودي من عمري تحيلا قولك يا جدتي كامل جدتي جدتي أنت سر بسمتي رؤيتك بهجتي يا سعدي وفرحتي جدتي جدتي أنت سر بسمتي رؤيتك بهجتي يا سعدي وفرحتي برافو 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 أحبائي لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء لا ننساكم لا تنسونا أحببناكم أحببتونا سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد لا ننساكم لا تنسونا أحببناكم أحببتونا سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد شكروا عمو يزيد اللي جاء وفرحنا شكرا عمو يزيد نشكرك بزاف فرحتنا بهذا الحفل نشكروا عمو يزيد على هذا المجيال اللي جانا لولايه اضرار فرحنا الله يفرحوا ان شاء الله فرح البزوز فرح كاع الولايه ونتمنوا ان شاء الله من هذه المبادره ان شاء الله تعاود يعاود يولي لنا ان شاء الله في اقرب وقت ان شاء الله ونشكروه بزاف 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 اللي يعطيه الصحه نشكره بزاف كي جا الاضرار وفرحنا بزاف وفرح الاطفال تاعنا شكرا عمو يزيد اللي جيتنا فرحتنا لا يا ربي يحفظك لينا باش عاود جينا مره واحد اخرى نشكر عمو يزيد اللي جانا في هذه العطله الصيفيه وفرحنا وزاد طق مع الاطفال نشكروا عمو يزيد على هذه الزياره ونتمنى ان شاء الله تكرر وكما فرح البزوز ان شاء الله ربي يفرحوا ان شاء الله اكتشف التطبيق الخاص بحصة مع عمو يزيد حمل التطبيق من البلاي ستور بكتابة عمو يزيد بالعربية أو باللاتينية بعد التحميل فعل التطبيق واكتشف كل اللقاءات كل الحصص كل الحفلات وأكثر